بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله، سبحان رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا ملك يا قدوس يا سلام، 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 يا ملك يا قدوس يا سلام. سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان القائم الدائم،
سبحان القائم الدائم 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 ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار